هل تعلمون من القائل تعلموا العربية فإنها تثبت العقل وتزيد من المروءة؟ نعم، إنه سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. اسمي سنة محمد ماهر قونيلي، أعيش في السويد في مدينة ينشقي، وتنتمي روحي إلى مدينة الياسمين دمشق. أبلغ من العمر 12 عاما. بدأت رحلتي مع القراءة في عام الرابع عندما كانت أمي تقرأ لي القصص، وعاما بعد عام غصت أكثر في محيط العلم، وتجولت في فنائه وبين صفحاته وكتبه، وقطفت من ثماره الوفيرة. لقد قرأت تقريبا 150 كتابا، كان لكل كتاب منها ثمرة ومتعة مختلفة، فنلت من كل كتاب ثمرته التي ميزته عن باقي الكتب، فصرت رحالة أتجول في رحاب التاريخ والعلم وعوالم الروايات المختلفة. ومن أكثر رحلات الكتب التي أثرت بي وأنصح بها كتاب السيرة النبوية، كوني صحابية، في بيت المقدس، ولأنك الله. ومن أجمل الاقتباسات التي أثرت في نفسي من كتاب لأنك الله للدكتور علي بن جابر الفيفي: مع كرم الله تتغير المسائل الحسابية، لأنه كرم لا يخضع للمسائل الحسابية بل للفضل الإلهي. وفي الختام، فإن نهوض الأمة باب مفتاحه القراءة والعلم والعمل، فالقراءة والمعرفة من أساسات القوة للأمة. ومع كل هذه الأهمية إلا أن البعض يقوم بتجاهلها والالتفات لفتات الأمور، حتى أصبح الناس يقولون أمة اقرأ لا تقرأ. فجزى الله القائمين على مبادرة تحدي القراءة العربي الذين يسعون إلى إعادة الحضارة والنهضة لهذه الأمة حتى تعود إلى مجدها السابق، لتصبح أمة تقرأ وتفكر وتعمل.